ايه قالوا هذيك. ايوا عيط تاع الكرتون نقولوا راه داير live دوكا يعاود. السلام عليكم، مرحبا بكم متتبعين صفحة بازار الأميرات، يحييكم ويرحب بكم. اليوم رانا بالجديد، راه كاين الجديد بقوة، ربي يبارك. ماذا بكم بارطاجونا ال live، طلعونا ال live خوتنا. جبنا لكم اليوم الماركة تاع الماركة، جبنا لكم sabot بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. الماركة اليوم فيه les couleurs، الماركة فيه موتيفات بسم الله ما شاء الله. خوتنا طاقونا احبابكم، طلعونا ال live ال maximum. انا جبنا لكم سلعة لوزي مع مو كريم. كريم واش رايك في السلعة؟ واش رايك في السلعة كريم؟ ها؟ السلعة عيادي ربي يبارك. السلعة وسومة كما يقول. السلعة وسومة قال لكم كريم، ها السلعة وسومة. بارطاجونا ال live خوتنا، طلعونا ال live ال maximum. ليك motif هذه ثاني شابة الله يبارك. كاين الماركة ربي يبارك بسم الله ما شاء الله. طلعونا ال live مليح، نبداو نعتوكم في البريات. اليوم سلعة لوزي ربي يبارك. بصح ما مش طلعونا ال live يا كريم. ما الفطور واقيلا. ما الفطور على الزوج بزاف الحال الفطور. سلعة كيما هذه ربي يبارك. سلعة ديسير هذه يا كريمة. إيه يا حي حجوج ربي يحفظك ان شاء الله. هم كاين موتيفات بسم الله ما شاء الله. والله هذيك دايرة ب 120 جديد هذاك الله. وفي les couleurs كاين هذا الموديل ثاني الله يبارك. قال لك بومدين تحية لعمي كريم. بلغ له السلام. هاو يسالي عليه. كاين الموتيفه هذه ثاني في جديد ربي يبارك. كاين les motifs الله يبارك. زيد كاينه في الموتيفه هذه ثاني في جديد. ورا هذاك 120. والله منين هزيتي؟ هذا يدير ب 130. 130 وفيه les couleurs. نعطيك خوت هذه جاتك هذيك. يوسف اعطينا الحبة هذه يوسف. هذه يوسف هذه ايه زيد. كاين الموتيفه هذه قلنا ثاني الله يبارك، غتجي فيها les couleurs تاعها ثاني بسم الله ما شاء الله. طلعونا ال live خوتنا، بارطاجونا ال live ال maximum. هزتها من هي كرتون هذيك الوسطانيه صح. هو الموديل هذا ثاني الله يبارك. هذيك هي كرتون شاو. زيد كاين هذا الموديل، كاين هذا موديل ثاني في الجديد ربي يبارك. زيد كاين موديل هذا ثاني بسم الله ما شاء الله. ايا خوتنا بارطاجونا ال live، طلعونا ال live، ديروكم البريات، نعتوكم الجديد. راه مازال كاين جديد ربي يبارك. كاين موتيفات بسم الله ما شاء الله، كاينين الماركة ربي يبارك. اسمح له خوك، اسمح لخوك. زيد كاين هذو les modèles ان فيهم les couleurs ربي يبارك. شير له قول له 103. زيد كاينين هذو les modèles ثاني ربي يبارك. طلعوا لنا ال live خوتنا، كعد ال live موش طالع راه تلفتنا في ال live على بالك. السلعة هذه لوزي ربي يبارك. السلعة بسم الله ما شاء الله. زيد كاين هذا الموديل ثاني في الجديد ثاني الله يبارك. ليك الموديل هذه ثاني ربي يبارك، تجي فيها les couleurs تاعها، les couleurs شابين الله يبارك. طلعوا لنا ال live. شكون؟ لا صاحبي. زيد les couleurs ربي يبارك. طلعوا لنا ال live خوتنا برك، بارطاجوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live قد ما تقدروا. السلعة ربي يبارك. اش السلعة هذه يا ايمن؟ شوف سلكي داخل. ايه سلكي داخل. لازم. كاين كيما هذه، كاين كيما هذا الموديل نديروا له 75. كيما هذا الموديل 75، تجي فيه les couleurs ربي يبارك 75. افتح لي شعيب هذه. كاين كيما هذو les modèles صاي هذو كبار. كاين كيما هذو les modèles 75 ربي يبارك. السلعة بسم الله ما شاء الله، تلبس من 37 حتى ل 40. هذه دير 75. زيد كاين هذا الموديل. كاين هذا الموديل اورتو هو fort هذه يا بلال. كاين كيما هذا الموديل ثاني، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، يجو فيه les couleurs تاعو ثاني في الشباب. كاين هذا الموديل 120، كيما هذا الموديل ب 120، سلعه ربي يبارك، تجي فيها quatre couleurs ب 120، فيها noir، l'argenté، فيها les couleurs ربي يبارك، 120. عيادي هايلة هذه. كاين هذا الموديل ثاني ربي يبارك، موديل بسم الله ما شاء الله، مع هذا couleur، شوفي les couleurs تاعو ثاني، les couleurs تاعو بين ربعة شابين الله يبارك. هذا الموديل ثاني ب 120، 120. هذا ما جبتش ولا quantité هذو برك. ايه زيد، ها هم. حتى ربي يبارك. زيد كاين هذا الموديل ثاني الله يبارك، هذا الموديل في الشباب، جو فيه موتيفات، الموتيفات هذا الله يبارك. زيد كيما هذا الموديل ب 130، كيما هذا 130 يجي. كاين كيما وين راه؟ منين هزيت؟ كرتونة تاع البري دوكا نشوف. كيما هذا 130 هدي. باش خليه. 130 ثاني ربي يبارك. يوسف prix تاع هذه وراها خلاص. زيد كاين هذا الموديل ب 100,000. هذا ب 100,000 ثاني الله يبارك. ثاني في الشباب بسم الله ما شاء الله. ايه 100,000 ثاني كيما هكذا خاوتنا هاوليك 100,000. عطيني واحدة باش. هز على روح. 100,000. قال لك كبس يا عبد الله. ايه او لا لا. كاين هذا الموديل ثاني الله يبارك، هذا ثاني في الشباب، هذا يدير ب 100,000 ثاني، يدير 95 هذا برك. هذا الموديل يدير 95 كيما هكذا 95، هو فيه noir هكذا 95، كاين في الابيض هكذا 95، كيما هكذا 95 ثاني الماركة ربي يبارك. بلال هذا ما عجبكش هذا ثاني باهي هذا. كاين كيما هذا ثاني ربي يبارك، ها فيه les couleurs كيما هذا شحال، هذا يدير ب 120 motif هذا. حباسه 120 كيما هذا، كيما هذا الموديل ب 120 ربي يبارك. كاين هذا 120 ثاني بسم الله ما شاء الله. زيد زيد كاين هذا الموديل ثاني في الشباب، ها فيه les couleurs تاعو كيما هكذا ثاني الله يبارك، يدير 95 كيما 95 ثاني الله يبارك. يديها شوفوها من بعد ساهل. كاين كيما هذا يدي شوفوها من بعد ساهل. كاين كيما هكذا 85,000 الله يبارك ثاني، 85 جاي demi-talon واش كيف داير ربي يبارك، 85 كيما هكذا 85، 85 برك ثاني الله يبارك. واش les couleurs ايمن هذوك اللي عندك؟ من بعد لازم ندير لكم فوطوات الله يبارك. كاين هذا الموديل فيه 7 les couleurs، 7 les couleurs ثاني في الشباب ربي يبارك، يلبس من 37 حتى ل 41، 80,000 على بعضها، 80,000 كيما هكذا 80,000 برك ربي يبارك. زيد كاين هذو les modèles ثاني الله يبارك، شحال يدير هذا؟ منين هزيتو شوية؟ 85 كيما هكذا 85,000 ثاني في الشباب، فيهم les couleurs. كاين هذا الموديل، هذا الموديل 75، هم les couleurs تاعو كيما هكذا 75,000 ثاني الله يبارك. عيط لهم عيط لهم. كاين هذا الموديل تاع 100,000، كيما هذا ب 100,000 ثاني في الشباب ربي يبارك. شحال دارت هذه؟ 100,000. هاي ليك 100,000 كيما هكذا 100,000 تلبس من 37 ل 41. كاين كيما هذا الموديل ثاني ربي يبارك في الشباب، هذا الموديل ثاني يدير ب 100,000، 100,000 58. خاوتنا مرحبا بكم، صحة فطوركم وربي يحفظكم. دركا نزيدو نبارطاجيكم فوطوات عليها وتهلاو في رواحكم، صحة فطوركم ربي يبارك عليكم. فوطوات ومن بعد ان شاء الله فوطوات ربي يبارك. وليك الموديل هذا ما نخلوهاش في قلبك شعيب، هذا يدير ب 120، هذا 130، هذا الموديل 130 وربي يحفظكم ان شاء الله. تهلاو في رواحكم ورانا نزيدو نبارطاجيكم فوطوات عليه.